تروح متسابقة وتيجي متسابقة، تروح من نفسنا وتيجي من نفسنا. راحت أسماء حفيدة العملاق وجاية هجيل ماسكة المنديل. الله! اتفضلي يا هجيل. خشي يا جميل. مش خايفة بس متوترة شوية. أول ما أقعد معاهم على الترابيزة وأشوف الأتموسفير عاملة إزاي هحس إن أنا كويسة إن شاء الله. شايفه بياض وحلاوه ازاي حبيبتي. البياض جه على الحيط والبتاع كان بتقول ايه؟ انت بتدفني مني من الاول؟ ده اكيد طبعا. ايه اتصدمت؟ انت كنت عايزاني اقول لك لا انا لسه داخله. ايوه ما انت لسه داخله. لا ما احنا بناخدك على مشامك. ما هو ده مشامك. اتعرفي عليا طيب. ولا يهمك. يلا قول. ولا يهمك. عندك كام سنه؟ هم مش هينفسدوا مني غير لو انت حلوه واموره وجميله عشان كده ينفسدوا. احنا ما بننفسش يا حبيبتي. الحلوين كده اللي زينا ما بننفسدوش. هم الحلوين علشان حلوين يعملوا كده اهو. ولا التعميل علشان تعميل ينفسدوا كده اهو. كده اهو. كده قمه الادب. خلاص رمضان تعرفي بس عشان نعرف لو بتعرفي. لا ما هي بدري هتعلم. لا وانتي معايا اتفضلي. لو يلا اول اختبار زغراتي. يلا ازاي؟ طب ابدا ازاي؟ ازاي كده شمال بيمين؟ لسه دفع عروسه امبارح خالص والله. طب يلا يا بنت زغراتي كده الحق. قفشتها قفشتي. ستوب. ممكن نتعلم من خبرتك الشقيه ازاي عرفتيها يا بدريه؟ ازاي عرفتي ان هي كانت بتزف عرايس؟ بصي بيبان الواحده اللي داخله بقها معوج اللي هي ضربه بقها عند ودانها كده بتبان على طول. ايوه صح. في منهم بيبقى عندهم عوجه غريبه في البق فعلا. بس صح. ممكن يكون ده عيب خلق يعني. لا وبعدين عارفه كمان عيب خلق يعني مش بتزف العروسه اي زفه اللي هي بت ايه يا اللي على الترعه يا حود على المالح يا اللي بيوجعني. قول ايه؟ راسي بيوجعني. قول ايه؟ راسي بيوجعني من راس امبارح. عندك ثلاث دقايق هيبداوا من دلوقتي. اوكي. انا الموضوع بتاعي مستقبلنا بيمشي على مزاج مين؟ طبعا اقلبي بقى الورق عشان ما تغشيش وكمل. لا انا كاتبه بوينتس بس مش بغش. بوينتس؟ لا بوينتس بس. انت بقيتي مع نفسك. يلا يلا قبل ما الوقت. اوكي. الاهل الاهل دايما حتى من واحنا صغيرين بيشوفوا مثلا واحده ساكت بتحب ترقص. لا ما ترقصيش. ذاكري اعملي ما اعرفش ايه. يعني انت مثلا يا شيماء ما كانش نفسك مثلا تلعبي بالي؟ طبعا شيبسي وكاراتيه. طيب اهلك كان ايه رد فعلهم؟ نموا الموهبة فيا واديني دلوقتي بقيت اكبر باليرينا كبيرة. عالفرصة هيعملوا ايه يعني؟ خلي بالك هي بتلعب باليه بس مثلا. من جوه. طيب مامتي راحة فين؟ راحة اودي شوشو التمرين. جاية منين؟ جاية وشايفة نتيجة التمرين؟ وادي التمرين محشي كروب بالظبط. لا دي شايلة زميلاتها معاها بالظبط. بتكون واخدة الفرقة كلها وحرف البحر عجوز والله. يعني انت مثلا يا هي دي الشغل مثلا كنت عايز تشتغلي ايه قبل ما تشتغلي كوافير؟ كنت عايز تشتغلي كوافير. لا بالنسبه لهدي ولعة كان نفسها تبقى سواقه ميكروباص. تولع الشيشه بقى هدي هتبقى مختلفه عليها. ليه دي سواقه ميكروباص؟ اه شفتي كومبينيشن حلوه ازاي؟ حاجه ديفرنت خالص. اه جدا. لا ما كنتش بفكر ابقى ايه. كان نفسي ابقى مذيعه. تبقي مذيعه. طيب بدرين سمعتك قبل كده بتقولي ان انت كنتي مدرسه. اه يا حبيبتي. طيب اوكي. ايه اللي خلاكي بقى توصلي للمذيعه؟ يعني ايه اللي خلى غير مسارك خالص؟ اللي غير مسار من مدرسه المذيعه الدائد. طب الناس على المحور ما كانش اصلا ايه بقى مين بيتحكم في مستقبلنا؟ هما الاهل اكتر حاجه بيتحكموا في. ما تضحكيش وانا بتكلم لو سمحت. لا يا حبيبتي ده انا جايه هنا ما بعرفش حاجه. ما تضحكيش وانا بتكلم لو سمحت. مش دعوه بيا خالص. انا بكلمه ما انا مع جامايكا. هو انت طلبتي ان انت تشتغلي شغلانه مش عاجبه اهلك؟ لا هم مش عايزينك تشتغلي مذيعه مثلا؟ لا خالص. لا لا خالص. هم بيتكلموا في العموم. انا لا بتكلم في الاغلب. لا انا اهلي بالنسبه لي هم بيسالوني انت عايزه ايه مثلا وبينصحوني انا شايف كذا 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 بس انت جوه. بيضحكوها معلش. جامايكا بيضحك. طيب. هي دي النفسه. ماشي. هي مخويه. طب انا جايه نفسي معاكم النهارده. يلا نفسي. يلا انا هروح. اتفضلي. الدائري قدامك. هديل هتجيلنا تاني على الترابيزه هنا. هتتسابقوا انتوا الثلاثه المتنافسات النهارده بس. انا مش هبقى موجوده عشان تنطلق بقى وتنطلق. ليه؟ ليه يا حبيبتي ما تحكيش انا اللي بيكي؟ هتستنيني بره؟ هتجيبي لي بلطجيه ولا ايه؟ لا طب انت ليه مش حاطين لي حاجه في المج؟ عشان تقومي يعني تشربي بره. عشان تشربي من البحر. يلا حبيبي يلا بلوزه. المحور فاضي.
روحي قبلي القاضي. كانوا لطاف جدا وكنت حاسه ان انا قاعده مع صحابي ضحكوني واتكلمت معاهم عادي، حسيتش باي تنشنه ولا باي حاجه، كانت تجربه حلوه قوي. حسيت ان هم شالوا عني توتر كتير. نفسنت كويس بس لسه مستنيه نفسن اكتر. عسوله مشيت المنفسنة يا بدريه، يلا راحت من نفسنا وجايه من نفسنا، واحنا زي ما احنا هنخرج فاصل ورجعوا هتلاقونا زي ما احنا مع بعضنا.